أقدم لكم من قناتنا الجديد الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من المسلمين هذا الفيديو. شكرا على الاشتراك. إلى أين تذهب؟ أريد أن أذهب إلى الحمام. أنا أود أن أرشدك إلى بعض ما يتعلق بآداب دخول الحمام من حيث الشريعة والدين. وكيف ذاك يا أخي؟ آداب دخول الحمام والشريعة بينهما بون شاسع وتضاد باهر، لأن الحمام محل النجاسات والأقدام، والشريعة مجمع المحاسن والخيرات. نعم، الدين ليس كما تزعم عبارة عن إقامة بعض الطاعات والعبادات فحسب، بل الدين دستور إلهي يضم جميع الجوانب الذي تمس الحياة البشرية. هذا وأكبر منه أنه ما من حادث يحدث أو نازل ينزل بالبشر إلى قيام الساعة إلا وله حل تشريعي أو تدبير قانوني في ديننا الحنيف. ما شاء الله، ما أحسن هذا الدين وأشمله. عفوا يا أخي، لو علمتني شيئا مما علمك الله. لا بأس، هذا من أسهل ما سألتني. انتبه وشد سمعك إلى ما أقول لك. إذا أردت أن تدخل الحمام فتدخل بالرجل اليسرى وتقول عند الدخول: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، وتغلق الباب الحمام كي لا يراك أحد، ثم تقضي حاجتك ولا تتكلم بشيء ريثما تقضي حاجتك ولو هاتفيا، ثم تتطهر بالماء جيدا، ثم تخرج بالرجل اليمنى وتقول: الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. جزاك الله خيرا يا أخي، أرشدتني إلى ما كنت متغافلا عنه طوال حياتي. لو أردت يا أخي أن أتعلم من الدين ما أحتاج إليه في حياتي اليومية فكيف لذلك؟ نعم، والطريق الأقصر لذلك أن تقصد مدرسة دينية والتحق بها، أو تابع دروسا مخصوصة بشكل مقاطع على واتساب أو يوتيوب أو فيسبوك بعد زيارة موقعنا GTR.